بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا وقالوا قلوبنا غلف قلوبنا غلف. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين فلعنة الله على الكافرين فلعنة